مرة تانية رجعنا لحضراتكم مع بروفيسور حبيب أبو مليك، أستاذ العلوم الإنسانية والدراسات العربية والفرنسية بسيتي يونيفرسيتي أوف نيويورك لاجوارديا كولج. أهلا بحضرتك. أهلا وسهلا، شكرا. أنا مبسوط جدا إن أنا مع حضرتك النهاردة. وأنا مبسوطة كمان، متشكرة قوي. أنا بحب اللغة المغربية. وأنا بحب اللغة المصرية قوي كمان. أنا عايز أعرف، يعني أنا مثلا دراستي أنا معايا باشر ديجري في Arabic Literature. أما جيت حد قال لي إن أنا ممكن أدرس عربي، هل هنا دراسة اللغة العربية مختلفة عن مصر، عن الدول العربية؟ إزاي بتتم هنا وحضرتك يعني دوت التخصص بتاعك؟ والله يعني الدراسة تعليم اللغة العربية هنا في أمريكا مختلف كثير عن تعليمه في الدول العربية لأسباب عديدة. خلينا نبدأ شوية بإحصائيات. يعني منذ أحداث 11 سبتمبر في 2001 بنلاحظ اهتمام كبير طبعا يعني بعد ما كان خالص ما حدش بيعرف أي حاجة ولا ما يعرفوش. لا مش ما حد، يعني تدريس اللغة العربية في أمريكا ابتدى من سنوات عديدة، خصوصا في الجامعات الكبيرة زي هارفارد. بس مش بنفس الكيفية بعد سبتمبر. لا طبعا أنا متفقة معك، بس يعني كان هدف تدريس اللغة العربية في الجامعات دي هو يعني أهداف مختلفة. يعني هو اكتشاف الثقافات الأخرى والديانات، خصوصا الديانات الشرقية. فبعد أحداث 2011 يعني بنلاحظ اهتمام كبير. فالإحصائيات بتقول أن بين 2001 و2006 نسبة الطلبة اللي بيتعلموا العربية ارتفعت نسبة يعني زي 46% حسب الإيميل اللي هي Modern Language Association. دي نسبة كبيرة. نسبة كبيرة قوي. فقبل الأحداث كان عدد الطلاب الأمريكيين اللي بيدرسوا العربية بس 5000، وبعد 2009 عددهم كان أكثر من 35,000. وده كتير. بس عشان كده أنا حرجع لسؤالك اللي طرحته قبل كده. الطلاب اللي عندنا هنا في أمريكا معظمهم طبعا أصلهم مش عربي، فبيدرسوا العربية لأسباب عديدة ممكن نتكلم عنها بعدين. ظروف تدريس مختلفة، أهداف تدريس مختلفة، من جهية طبعا حتكون مختلفة كمان. طيب دكتورة حبيبة، هل أنا بحب الاسم ده على فكرة. شكرا. كنت عايز أسمي بنتي ولو حبيبة بس لبيس تقليدي كتير. لا مش تقليد، جميل. طب نقدر نقول بقى أن قسم اللغة العربية وآدابها بيعتبر من الأقسام الحيوية دلوقتي؟ طبعا أيوة. قسم الدراسات العربية قسم حيوي قوي لأسباب عديدة. فالأسباب سياسية، لأسباب أمنية. فبعد الأحداث أنا شايف إن حضرتك مجهزة بعض الإحصائيات وبعض النقاط. عندك إحصائيات. يعني في اهتمام بصفة عامة باللغات الأجنبية الشرقية. صحيح الاهتمام بالدراسات العربية يبقى يعني مرتفع بس مش عالي قوي. خليني أعطيك بس يعني بعض الأرقام. عدد الطلبة الأمريكيين اللي بيدرسوا اللغة الإسبانية هنا في أمريكا يعني 865,000 طالب. بالمقارنة الطلبة اللي بيدرسوا اللغة الفرنسية 216,000 طالب وبس. يعني العرب أنا قلت اللي بيدرسوا العربية 35,000 ممكن 40,000. ده مش كتير. في ازدياد يا دكتور. في ازدياد كتير. في ازدياد كتير. ففي اهتمام كمان باللغة الكورية. فحسب الإيميلي نسبة الطلبة اللي بيدرسوا الكورية ارتفع بنسبة 18%، والاهتمام باللغة الصينية ارتفع بنسبة 19%. ده كتير قوي. طيب أكيد بيبقى عندهم تساؤلات عن الوطن العربي، تساؤلات الطلاب يعني اللي هم غير عرب. التساؤلات دي بتكون شكلها ازاي؟ يعني هل هم بيجهلوا فعلا الثقافه والوطن العربي، بيبقى عندهم معلومات مغلوطه؟ طبعا يعني في حسب وحسب. يعني امريكا دوله كبيره، في جامعات كثيره، في عندنا طلاب مختلفين. فانا قلت قبل كده ان لما هارفارد ويال والجامعات دي الكبيره لما كانت بتدرس اللغه العربيه والعبريه واللغات الاخرى كان هدفهم هو يعني فهم الثقافات والديانات واطلاع على ثقافة العرب. لك طبعا في بعد ثقافي في تعليم أو في تعلم اللغة العربية. طب
الاهداف كمان او الاسباب لتعلم اللغه العربيه دلوقتي يعني هي كمان اسباب سياسية. مش بس سياسيه، بس فرص العمل كمان. يعني الطلبه بيدرسوا اللغه العربيه عشان لو بيعرفوا اللغه العربيه فرص العمل بالنسبه لهم هتزيد كثيره، خصوصا في ميادين زي الميدان الدبلوماسي والعسكري وحتى المخابراتي. اذا يعني اللغه العربيه تدريسه عنده بعد ثقافي، بس كمان عنده بعد ثقافي. تصور ان احنا عندنا طلبه بيروحوا بيعملوا تدريب وطبعا بيشتغلوا بعد كده. وانا عارفه باللي ان الطالب اللي يحصل على شغل بحكم انه بيعرف اللغه العربيه يعني مرتبه حيبقى اعلى من مرتب الواحد اللي ما بيتكلم العربيه. هل بتدرسوا اللغه العربيه الفصحى؟ يعني اشكاليه يعني في لهجات، في أيوة. سودانيه، مصريه، مغربيه، خليجيه. أيوة. بتحلوا الاشكاليه دي ازاي؟ ايوه ازاي يعني بصراحه في تحديات كبيره كثيره لما بدرس اللغه العربيه. التحدي الاول بيجي من اللغه نفسها بسبب الازدواجيه اللغويه اللي بنسميها ديغلوسيا في اللسانيات. لان يعني زي ما تقول احنا في عاميات، في لهجات عربيه كثيره، طبعا في الفصحى، بس حندرس الفصحى، ولكن بحكم ان الامريكيين معظم الطلبه الامريكيين اللي بيدرسوا اللغه العربيه هدفهم هو التواصل، فيعني لازم ندرس اللهجات الاخرى. يعني الحاجه برضو الملفته دكتوره حبيبه ان انا بتضايق ان يكون في يعني عرب هنا ايوه واولادهم بينشأوا هنا وللاسف ما بيحافظوش على اللغه العربيه بتاعتهم. ايوه. فهل بتقابلكم بعض الطلاب كده بيجوا بهذا الشكل؟ طبعا في كتير. دي في بنسميهم heritage students او heritage learners. دول طلبه بيجوا من أوساط عربية بيتكلموا لهجات مختلفة بطلاقة، ما في مشكل. أحيانا ما بيتكلموش كتير، وعموما ما بيكتبوا اللغة العربية. فعندنا يعني فئة كبيرة لكل يعني في دلوقتي يعني منهجيات مختلفة للطلبة دول. طب في عندنا نوع ثاني من يعني الطلبة الهيرتج أو وارثي اللغة العربية، هم أصلهم عادة من أفريقيا أو من بنغلاديش، باكستان وافغانستان. فبيدرسوا اللغه العربيه لاهداف ثقافيه او دينيه. فاحيانا يعني ما بيتكلموا، بس بيكتبوا وبيقراوا، ولكن ما بيفهموا حاجه. أيوة. فالمنهجيه بالنسبه لهم حتبقى فاني. يعني انتوا يعني نطقهم للكلمات ساعات بيبقى فيه مضحك يعني. طبعا كثير. يعني عشان كده بنستعمل اللي يسميها differentiated pedagogy، عشان في عندك مستويات، يعني على الاقل 3 مستويات في القسم. بس بندرس العربيه كلغه ثانيه او كلغه اجنبيه. عشان كده يعني بندرس كمان العاميه، عشان هدف الطلبه هو يتكلموا مع العرب. طب حضرتك كمتخصصه، هل اللغه العربيه اصعب من اللغه الانجليزيه في التعلم؟ يعني بالنسبة يعني أصعب. بيقولوا باللي الMLA بتقول أن العربية يعني صعبة زي الصينية وزي اليابانية، عشان الطلبة لازم يتعلموا الخط العربي. ده بيتطلب وقت كتير. يعني الطالب الأمريكي لما حيتعلم الفرنسية أو الإسبانية يعني ممكن يعني بس بالرغم من كده يعني عشان بندرس العامية كمان بعد أقل من شهر الطالب ممكن يتكلم، ممكن يعني يوصف حاجات كثيرة، ممكن ممكن يتواصل مع صديقه وحتى مع عائلته. عشان كده يعني أنا عارفة في ناس كثير ما بتحبش إن قضية تدريس اللهجات المصرية أو الشامية أو المغاربية، بس ده مهم كتير عشان الطلبة الأمريكيين عايزين يسافروا للدول العربية. صحيح. عايزين يتكلموا. ده السؤال ده هياخدني للسؤال، كنت هتحرقي لي السؤال اللي أنا كنت عايز أقوله. طيب هل من برامج التعلم إن حضرتك أو القسم ممكن إن هو يدي معلومات عن دولة معينة أو إن هو يدخل في ثقافات دولة أخرى؟ عشان كده يعني إحنا تدريس مش ممكن ندرس اللغة بدون ما ندرس الثقافة. يعني بندرس الثقافة في القسم، وبنحضر أنشطة ثقافية كثيرة في ضمن الجامعة، في مهرجانات كثيرة، في نوادي ثقافية. فبنحاول يعني بنودي الطلبة لمطاعم، يعني الحفلات، وحتى
لمتاحف، يعني لازم يتعرفوا على طبعا الثقافه ده جميل العربيه. جدا. يعني دوت انا هقول لحضرتك موقف. كنت عملت تقرير في التايم سكوير. ايوه. جبت خريطه العالم. اهم. ورسمتها. طبعا أيوة. انا كنت مقتبسها من حد، من تقرير تاني يعني. وما كتبتش اسماء الدول. وسالت الناس سواء أيوة. الامريكان او غير الامريكان هل فين مصر في الخريطه. أيوة. فجهل شبه تام أيوة. عن موقع مصر في الخريطه. ثم بعد كده طيب على فرض ان هو عارف فين مصر، طيب تعرف ايه عن مصر؟ تخيل حضرتك ما يعرفش غير كامل. ايوه. ديزرت. ساند. ايوه. اند جولد. ايوه. بس هم يعرفوا توت عنخ امون. فاحنا كدول عربيه ما يعرفوش أيوة. المغرب فيها ايه، ما يعرفوش ان فيها اكبر جامع مثلا اللي عمله الملك محمد الخامس. ما عندهمش الثقافه عشان كده هنروح للافلام. ودوت انا بحيي حضرتك وبحيي القسم على التعريف بالثقافه. وده دور مهم تكلمينا حضرتك عليه بقى. طيب يعني مش ممكن نحكم على الطالب الامريكي بصفه عامه، يعني احنا عارفين بانهم بيجهلوا يعني الجغرافيا، بس مش بس جغرافيا العالم العربي. انا بس بقول ان احنا برضو احنا مش عارفين نوصل برضو. يعني أنا كنت لسه بقول في الاخبار عن مصر مش عارفين. احنا في مصر تلت اثار العالم. ما عندناش سياحه زي اللي بتيجي في التايم سكوير لمجرد شاشات. ايوه. فاهمين حضرتك ازاي؟ ما فيش يعني حتى التواصل بين العرب. يعني شوف المغرب والجزائر، يعني بيبقى بالنسبه للعرب يبقى بالنسبه لهم اسهل يسافروا لاوروبا وامريكا ولا للعالم العربي. يعني دي ظروف يعني مختلفه. طيب في فيلم حاطينه حضرتك تعلقينا بقى على هذا الفيلم ايوه. ده انا نظمت مهرجان الفيلم الامازيغي في لاغوارديا، فكان ضمن برنامج مولته جمعيه دوريس دوك فاونديشن. فكان الهدف من البرنامج ده هو التعريف بتعدديه الثقافات في العالم العربي والعالم الاسلامي، بس مش بس العالم العربي، عشان زي ما انت عارف العرب يعني بيبقوا اقليه في العالم الاسلامي. صحيح. فحضرت البرنامج ده للتعريف باللغه الامازيغيه وبالثقافه الامازيغيه في افريقيا الشماليه بتاعهم. اللبس. تكلمنا عن اللبس، تكلمنا عن الاكل، تكلمنا عن العادات. انا اعرف ان هي مجموعه افلام. صحيح. طيب كنت عرضنا 9 افلام. كانت افلام قصيره، افلام طويله، افلام من المغرب، من كندا، من الجزائر، وكمان كان في فيلم مغربي اسرائيلي عشان كانت في جاليه مغربيه يعني يهوديه كبيره في المغرب، فراحوا لاسرائيل ولسه بيتكلموا المغربيه الامازيغيه. مدى الاقبال بقى كان في اقبال كبير والله. انا كنت مبسوطه قوي عشان حتى القنصليه المغربيه ساعدتنا في المشروع ده، وطلبه جو كثير من الطلبه، كثير من الاساتذه، وحتى الجاليات المغربيه والعربيه وحتى الامريكيين. كان في اقبال كثير عشان ما بيعرفوش حاجات كثيره عن افريقيا الشماليه بصفه عامه وعن الامازيغيين بصفه خاصه. احنا يعني حضرتك لو تابعتينا، يعني حضرتك انا بشكرك ان انت جايه ملتزمه قبل ميعادك كمان. لو تابعتينا احنا هنا يعني عملنا تقليد بنتمنى ان احنا ان شاء الله هنكمله، وهو النشيد الوطني للدول العربيه. كل مره هنحط نشيد جديد ونعرف الدول العربيه. احنا مش عارفين ثقافات بعض. فده هياخدنا لاخر سؤال عايز اقول لحضرتك عليه واسالك عليه. ازاي احنا من موقعنا وحضرتك موجوده دلوقتي معانا، دور العرب في ابراز الثقافه بتاعتهم وان احنا نوري ثقافتنا للدول الاخرى؟ طيب بفتكر ان العرب لازم يعني يتقبلوا قضيه التعدديه الثقافيه، يعني بحكم يعني احنا بنسمي وطننا يعني الوطن العربي، بس في داخل الوطن العربي دي في تعدديات، في اختلافات كثيره ثقافيه وحتى دينيه ولغويه. يعني لازم نتفق على احنا مختلفين. صحيح بنتكلم اللغه العربيه ولا اللغات العربيه بلهجات مختلفه، بس عندنا عادات مختلفه، فلازم نتقبل الفكره دي. وما تقبل لهذه العادات. مش ما عندناش تقبل، يعني لازم نتقبلها اولا قبل ما نتكلم عنها ويعني ونحميها ونتكلم عنها يعني باش بقبول وكمان بفرح بشوش. صحيح. انا عايز اقول لحضرتك شرفتينا جدا. متشرفين. كل سنه وحضرتك طيبه ومناسبه رمضان انت واسرتك. وكان معانا دكتوره حبيبه بومليك
شرفتنا النهارده، وهنتواصل مع حضرتك اي فعاليات في لاجوارديا كوليدج بيشرفنا ان احنا نغطيها في نيويورك فيجن. وبنشكرك برضو وبنشكر القسم على دعمه لتوصيل الصورة أو الثقافة أو جزء من الثقافة العربية والمغربية والأمازيغية اللي بيجهلها كتير من العرب. يعني حتى ناس كتيرة، أنا كان ليا صديق جزائري كان يقول لي أنا مش عربي أنا بربري. نعم. فما كنتش كنت أول مرة أسمع هذه الجملة إلى أن قريت شوية مش كتير يعني عن البربر وإيه الموضوع وإيه الحكاية. بشكر حضرتك مرة تانية وأسيب لك آخر كلمة عايزة تقوليها. يا حني أنا ما استعملتش كلمة بربرية، أنا استعملت كلمة أمازيغية عشان البرابر ما بيحبوا الكلمة دي، بيفضلوا كلمة الأمازيغية. فشكرا شكرا ورمضان كريم. رمضان كريم بتتقال ازاي في المغرب؟ بتتقال رمضان كريم ولا لا؟ بنقول رمضان كريم. رمضان كريم. شكرا، ونتقابل بعد الفاصل. والخبير الامني اللي هو عبد الله الديب بننتظر مكالمات حضراتكم. ان شاء الله تستمتعوا معنا وتكونوا استمتعتوا بالفقره الثقافيه اللي كانت معنا الدكتوره حبيبه ابو مليك. شكرا، استنونا الفقره الجايه.